قصيدة رثائية للشيخ الشاعر ويسم محمد الهدار. هكفي يا عين من دمعك ديمة، وكثر البكي يزيد الخاطر تقيار، وحال الدنيا ما يفرح به زيمة، ولا تمل الطيبة ترجع بمرار. هبالك ظن عشا ومقيمة، وزلبحة في التالية تلعب الأدوار، وفرقت الأحباب جمرة مؤلمة، تعجل بالخدعة قصفت الأعمار. والبارح في الدار خيال حليمة، وجهة مسة على أفطام وشو نهار، وتقفى مرحول ماتت له حيمة، وربح البيت اللي فيها طيب الجار. وتقفى مرحول ماتت له حيمة، وربح البيت اللي فيها طيب الجار، تبكي مسهودة تعدد لتيمة، حزن مخيم على حيك قبل الدار. والمكبوتة في القلب ضيق وتبكيمة، والكبدة مش هابها نسف النار، ينزف ذا جرح ذهبت لوشيمة، تتردف طعناتها تألم وحار، وتهذري دمعات تجرف العديمة، ليعلم بماير وخلات عزار. يضابع شروان مع شو الضيمة، ومشوى مذل ليلة وفيها ماذا صار، هب هبوب بلاه لحد غيمة، ويزنف بهابها قوة غبار. ما يجبر مكسور تفيده تسقيمة، وما يخفف مصيبته حتى جبار، تتردف لمحان ما تنفع ترميمة، ويا خسارة ربيع حذب النوار. تترادف لمحان ما تنفع ترميمة، ويا خسارة ربيع حذب النوار. واجعل يا ربي ضيفة تبسيمة، تأنسها في حرمتك وتدير في نار، صف المقبولين تجيها تكريمة، وتبارك حسناتها تمحي الأوزار. صف المقبولين تجيها تكريمة، وتبارك حسناتها تمحي الأوزار، وجوار الشافيع زين الخاتمة، وفي حوض المحمود سكنة لها جوار. ثبتها في القول ساعة في الريمة، والبوجادي عانيك وانت يا دبار، حوري يا نصيب ترضى بسهيمة، وانت مول الجود منك يكون خيار. واسقيها من كاس تتنح الضيمة، ومن الكوثر اللي سال يدفق بنهار. ولا تحرم مسكين تحافي بقسيمة، والطمعة باللي يخلقني وبها عمار، وتوالك يا جواد داير درميمة، وتقبل قولي وما في الأسطار، ولا تجعل مصاب تزيدو تعديمة، وتصبر مراه سد عليها نهار. ولا تجعل مصاب تزيدو تعديمة، وتصبر مراه سد عليها نهار، وتعالج الأجراح وحرقة الأميمة، والدوي من كان يتألم بضرار. والمكوي مقبون همه في عيمة، كي مثل معقول خلوه في الدار، وتعرى المراح لحيال مع الخيمة، وما يلقى جرة تفيد ولا دوار. هدى من اللذات خلله خيمة، وفسد السدوة قطعها تنطار، درق خيال اتمست نجيمة، ومن ثم برعومها عود ومدار. وسكنة الحاد طالت في النيمة، ولا مرسول تكلم ويجيب أخبار، وعيالك دوار صبحوا في هيمة، وبناتك يتهايموا وين الصبار، وتهوى قنطاس تشرمت الحزيمة، ها وينه يكون لحمهم نعار. كانت شجر الظل، كانت شجر الظل تدفي لكريمة، وجاملهم ذو العرف بقصنو يا خضار، فركة تسعاد من جاتو ضيمة، ترضي بسهيمات كابرهم تختار. معدن حر نظيف قالي في القيمة، وما تلقى ذا النوع فيها ما يتعار. معدن حر نظيف قالي في القيمة، وما تلقى ذا النوع فيها ما يتعار. ريح الرحمة يا العالي بن سيمة، تفاجئ المقبون عنه ذو زيار، ونزل الساكنة عنهم برحيمة، والشعر مأذون شيخه تقديمة، ولد النعوم ملكن يها الدار، ورحماني طريق جيب لخليمة، فارس قافية في المعنى عبار، وسيح في البر عنده تعليمة، والمشي جوال بالسر وظوهار، وصلوا على المبعوث أبو فاطمة، سيد رقية الهاشمي شرق النوار. قصيدة رثائية للشيخ الشاعر ويسم محمد الهدار. هكفي يا عين من دمعك ديمة، وكثر البكي يزيد الخاطر تقيار، وحال الدنيا ما يفرح به زيمة، ولا تمل الطيبة ترجع بمرار. هبالك ظن عشا ومقيمة،
وزلبحها في التالية تلعب الأدوار، وفرقت الأحباب جمرة مؤلمة تعجل بالخدعة قصفة العمار. والبارح في الدار خيال حليمة وجهة مسة على أفطام وشو نهار، وتقفى مرحول ماتت لها حيمة وربح البيت اللي فيها طيب الجار. وتقفى مرحول ماتت لها حيمة وربح البيت اللي فيها طيب الجار، تبكي مسهودة تعدد لتيمة حزن مخيم على حيك قبل الدار. والمكبوتة في القلب ضيق وتبكيمة، والكبدة مش هابها نسف النار، ينزف لجرح ذهبت لوشيمة، تتردف طعناتها تألم وحار، وتهذري دمعات تجرف العديمة اللي علم بومماير وخلات عزار. يا الضابع شروان مع شو الضيمة ومشوى مذل ليلة وفيها ماذا صار، هب هبوب بلاه لحد غيمة ويزنف هبهابها قوة غبار، ما يجبر مكسور تفيدو تسقيمة وما يخفف مصيبته حتى جبار، تتردف لمحان ما تنفع ترميمة ويا خسارة ربيعها ذب النوار. تتردف لمحان ما تنفع ترميمة ويا خسارة ربيعها ذب النوار، واجعل يا ربي ضيفة تبسيمة تأنسها في حرمتك وتدير في نار، صف المقبولين تجيها تكريمة وتبارك حسناتها تمحي لوزار، صف المقبولين تجيها